la politique. فتحي من الحبس il était offensif. انا نحب les avocats يكونوا offensifs. ما كانش ما نكديوش معاهم. Il a passé 6 mois في الحبس. ماهوش ما دخلش البارح فتحي غادي. Il a passé 6 mois, 6 mois في الحبس. هاي هاي. Les choses. هاي. قالوا كورونا، قولهم انتم درتوا الانتخابات وعمرتوا les salles، هاي كورونا تاعهم. نحن نحل القاضي ولا نحل واحد اخر او 6 شهور في الحبس. اللي ما يعرفش الحبس يروح يدخل ليها الحبس باش يعرف شوية الحبس. لا c'est son mari. Les avocats يرفونديو يقولوا لا لا، كورونا كورونا، درتوا الحمله، درتوا الانتخابات، les salles تاع العراس حليتوهم، حلوا كلش حلوا كلش. كي لحقت الفتحي غراس، فتحي غراس قالوا كورونا، تفكروا كوين كورونا، ما كاش كورونا. واش من كورونا؟ 6 mois كورونا قعدوا بينا parce que نظام جبان جبان وماشي courageux. يا خليتوه 6 mois، 6 mois على بالهم محاكمة سياسيه، رئيس حزب. لو كان كانوا courageux جابوه اليوم، mais ال système c'est un lâche، c'est un lâche، وتوا الخدامين تاوعو كاع c'est des lâches، c'est des lâches. لو كان تجاو يقابلوا يجيبوا فتحي غراس ويرافع على روحو، يرافع على روحو. C'est un procès politique. Il faut le dire. Il faut le dire, c'est un procès politique, c'est un président d'un parti politique. ما نسكتوش على l'injustice. يجيبوه مكتف في يديه، علاه سرق، علاه كاش ما باع، علاه جاب الكوكايين. يقول لي كورونا. هو بابور، هو بابور نتاع كوكايين، هو في البحر وش.